السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رمضان مبارك، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. القصة ديال اليوم غادي تدينا مدينة الدار البيضاء. شهر 5/2002 البوليس غادي يوصلهم واحد البلاغ من عند واحد الاشخاص في حي لا جيروند. هاد الاشخاص كيقولوا باللي لقاو واحد البلاستيكه كبيرة، وفاش قلبوها لقاو فيها اجزاء بشرية. البوليس مشاو لعين المكان، وفعلا فاش قلبوا البلاستيكه لقاو فيها الجزء السفلي ديال جثة ديال ذكر، جثة مقطعه من النص من الحوض لتحت. سولوا هذوك الناس واش ما شفتو حتى شي حد تحت هاد البلاستيكه، سولوا هذيك المنطقة كاملة، ولكن حتى شي حد ما عطاهم شي معلومة اللي كتفيد. هزوا هذيك الجثة داوها للمشرحه، ولكن اذا كان داكشي ناقص ما يمكنش يعرفوا شكون هذاك الشخص غير من الجزء السفلي. صافي دازت واحد 4 شهور تقريبا. في شهر 9 البوليس كيوصلهم واحد البلاغ من عند واحد الناس في حي بيرانزاران، كيقولوا بلي لقاو واحد الخنشه كبيرة، وفاش قلبوها لقاو فيها اجزاء بشرية. مشاو البوليس لعين المكان، وفاش قلبوا الخنشه فعلا لقاو فيها الجزء السفلي ديال المراة، يعني حتى هي مقطعه من الحوض لتحت. سولوا دوك الناس اللي عيطوا، ولكن عاوتاني ما كاين حتى شي نتيجة. سولوا الناس اللي كاينين في ديك المنطقة، ولكن ما شافوا حتى شي حاجة. داز تقريبا واحد 3 ايام وهما يصونيو عليهم واحد الناس من حي مرس السلطان. سمحوا لي ما كنتش كنقول الاسماء ديال البلايص في كازا مزيان، راني ما عارفاهمش مزيان. صافي تواصلوا مع البوليس، قالوا لهم راه لقينا واحد الخنشه كبيرة فيها اجزاء بشرية. عاوتاني البوليس مشاو لعين المكان، وهنا غادي يلقاو جزء علوي ديال الجثة اللي تلقات قبل، الجزء ديال السيدة ديال الفتاة، ولكن ما كانش الراس. صافي البوليس هزوها داوها للمشرحه، داروا داك التحليل ديال البصمات، ولكن ما وصلوا حتى شي نتيجة. صافي بقات بحال هكا. الناس بدا كيدخلهم داك الخوف، شكون هذا اللي كيقتل شكون. المهم راكم عارفين فاش كتكون شي حاجة هكا مقاربة كتنوض الروينه. داز تقريبا 4 شهور. واحد السيد في واحد الصباح كان جالس في واحد القهوة كياخذ قهوة ديالو قبل ما يمشي للخدمة، ويبان ليه واحد الشاب هابط من طاكسي ومهبط معاه 2 كرتونات. صافي هذاك الشاب تسنى الطاكسي حتى مشى، هز كرتونة ومشى وخلى كرتونة. داك الراجل بقى راد معاها البال، قال ربما مشى غير يحط هذيك الكرتونه ويرجع للكرتونه الاخرى، قال ربما هذيك الكرتونه فيها شي حاجة جايبها لعائلته، بحكم هذاك النهار كانت الليلة ديال العيد الكبير، هي واخا الصباح زعما نهار قبل العيد الكبير. صافي فاش السيد وصلت له الوقيته، قربت له الوقيته ديال الخدمة، جاب ديك الكرتونه حداه، هو يقول داك السربي جيب لينا شي موس نشوفوا هاد الكرتونه شنو فيها، ربما تكون شي حاجة خاصة ولا. المهم السرباي جاب موس، الكرتونه كانت معقودة بواحد القنبه، حلوا هذيك القنبه، حلوا الكرتونه ولقاو في وسطها بلاستيكه زرقاء. فاش حلوا البلاستيكه لقاو فيها رجل. هنا تخلعوا وما يعيطوا البوليس. البوليس وصلوا في الساعة لعين المكان، قلبوا هذيك الكرتونه لقاو فيها جزء سفلي ديال جثة، ومعاها واحد ال journal هكا ملوي. فاش حلو داك ال journal لقاو فيه عضو ذكري مقطع ديال نفس الجثة، ومعاهم واحد الورقة. هذيك الورقة فيها كاتبه واحد السيدة باللي هاد الشيء اللي دارت في هاد السيد راه انتقام، راه ضحك عليها وحملها ونكرها، وقالت باللي هي من مدينة خريبكه. فاش مشات دوز العيد الكبير مع دارهم خوها شافها، عاودت ليه شنو كاين، صافي ومشاو انتقموا منه. داكشي باش داروا فيه هذيك الحالة، قطعوه هذا، المهم داكشي باش داروا فيه ديك الحالة. صافي هنا البوليس غادي يتفرقوا لثلاثة ديال الفرق، فرقه مشات لخريبكه، وفرقه مع الطاكسيات، وفرقه غادي تشوف هذاك الشيء ديال الكرتون. الفرقة اللي مشات لخريبكه بقاو كيسولوا اعوان السلطة واش كاينه شي سيده جات غير مؤخرا من كازا، هي بنت خريبكه وخدامه في كازا، واش شي وحده غير مؤخرا حملات ولدات، مشاو للسبيطارات كيشوفوا واش كاينه شي ولاده كانت مؤخرا ديال شي وحده ما مزوجاش، ولكن بدون نتيجة. في هذا الاثناء كيوصلهم عاوتاني واحد البلاغ اخر، واحد السيد هو خراز لقى كرتونة محطوطة، قلبها، فاش قلبها لقى فيها اعضاء بشرية، تخلع بقى كيغوت. صافي والناس عيطوا للبوليس. فاش مشاو للبوليس لقاو هذيك الكرتونه، قلبوها لقاوها باش تعرفوا، لقاو واحد الوحشية خايبة في ديك الجثة، لقاو العلوي ديال الجثة، الصباع مسلوخين مقطعين، الوجه مسلوخ، باش ما يتعرفش شكون مول هاد الجثة. الجثة حتى هي داوها نسيت، والفك ديالو مدقدق. هزو جات ديك الجثة حتى هي داوها للمشرحه باش تشرح ويشوفوا شنو كاين. فهاد الاثناء البوليس مشاو عاوتاني عند ال pointage ديال الطاكسيات، بقاو كيسولوا في الطاكسيات شكون اللي هز هاد السيد، غير تعاونوا معانا ما تخافوش، راكم عارفين راه خصكم تعاونوا الوطن في بحال هاد الشيء، حيت هاد الوقيته فاش تلقات عاوتاني هاد الجثة صافي الناس تخلعوا، الناس بداو كيهضروا، كثر عليهم الضغط، ولكن حتى شي واحد ما بغى يهضر، كيخافوا من ديك سينوجيم ودوك التبعيات، الا مشات قال شي حاجة كيقولوا راه ربما تلصق فيا شي حاجة. صافي بنادم تيقول اللهم نقول ما عرفتش ما شفتش. واحد البوليسي لفت انتباه ديالو الكرتونه، كرتونة جاتو غريبة، ما كايناش عندنا في المغرب، كرتونة مميزة، ماشي بحال زعما ما كايناش في المغرب كرتونة ديال السكر ولا كرتونة ديال الزيت ولا لا، هاد الكرتونه فيها واحد رقم تسلسلي ما كاينش عندنا في المغرب. بقى كيقلب في الانترنت هو يعرف داك الرقم التسلسلي ديال واحد الشركة في اسبانيا. هاد الشركة كدير تصنيع ديال دوك البواطات اللي تيكونوا في وسط العمارات، كنديروا فيهم الرسائل اللي كيجيونا، les commandes اللي كيجيونا. صافي تواصل معاهم، قالوا ليه اودي راه حنا كنليفريو هادشي لواحد السيد، ها شنو سميتو ها شنو سميتو، عطاوه المعلومات كاملين. هما تواصلوا مع هذاك السيد، هاد السيد منعش عقاري كيدير داكشي ديال العمارات، وهاد الصنادق ديال الرسائل كيجيبهم من اسبانيا وكيجيو في كراطن. صافي تواصلوا معاه، قال لهم اييه راه حاليا راه la commande الاخرى جاتني في العمارة ها فين كاينه. مشاو لديك العمارة لقاو تما واحد العساس، هضروا معاه، السلام عليكم. وعليكم السلام، راه واحد الكراطان وهذا. قال لهم اييه كاينين. مشى دخلهم لديك البلاصة، واحد بحال لتحت، كراج لتحت. صافي هي هذيك، داهم لتما، قال لهم اييه ها هما الكراطن. السيد قبل ما يمشي عنده قال لهم راه الكراطن ها شحال جاني، ها la commande شحال جاتني فيها. فاش مشاو هما يقلبوا لقاو جوج كراطن ناقصين. فاش سولوا العساس قال لهم اودي راه انا عطيتهم لواحد صاحبي كيدير فيهم حوايجو، راه خدام غير في ال chantier كما كيقولوا، في ال chantier راه كيدير فيهم حوايجو. قالوا ليه واش تقدر تعطينا تورينا صاحبك فين كاين؟ قال لهم اودي انا راه ما عرفتوش، هو راه كل مرة فين كيخدم، ما عرفتوش حاليا فين كاين. قالوا ليه صافي ماشي مشكل، ها عطاوه استدعاء باش يجيو عنده، باش يمشيو عندهم البوليس هو وصاحبه. ولكن في الصباح ما جاش، وكيتفاجئوا بداك المنعش العقاري كيصوني عليهم تيقول لهم راه العساس ما كاينش، راه عينا نقلبوا عليه، راه غبر قدام معاه السوارت ديال العمارة كاملة. صافي البوليس توجهوا لعين المكان، خداو امر باش يدخلوا لذاك البيت ديالو. دخلوا البيت ديالو لقاوه نقي بزاف مستف، كلشي هو هذاك في بلاصتو. فاش قلبوا واحد المضربه لقاو فيها journal مقطعين منه ورقة، وهذيك الورقة هي اللي تلقات في الكرتونه ملوي فيها داك العضو الذكري. صافي هنا بحال بدات كتبان لهم شوية د الخيوط. شكون مشاو عاوتاني لواحد البيت اخر كيقلبوا في دوك الكراطن. واحد البوليسي لقى واحد الكرتونه فيها كتاب مقطعه منه ورقة، ودابا هو فاش كان كيكتب كان كيورك ديك الكتبة كانت كتطبع في الورقة الاخرى اللي خاوية. صافي هنا بداو كيقلبوا في العمارة كاملة طبقه بطبقه، وصلوا تقريبا للطبقة الرابعة، وهما يلقاو واحد l'appartement toilette ديالها ولا المرحاض ديالها مسدود من الداخل. بقاو كيدقوا حتى شي حد ما كيرد عليهم ما يفرقعوا الباب، وهما يلقاو العساس طايح ميت والكشكوشه خارجه له من فمو. اييه صافي بداو كيقلبوا تما، لقاوه واخد مبيدات ديال الحشرات، لقاوه واكل واحد النص ديال التفاحة. صافي قلبوا تما مزيان وهما يهبطوا la cave لتحت باش يشوفوا اشنو كاين. هبطوا la cave لتحت بقاو كيقلبوا، لقاو واحد الكرتونه فيها مقده طورنوفيس، لقاو فيها جوج مواس، واحد مهرس مواس كبار، واحد مهرس واحد باقي صحيح. شوية كيشموا شي ريحه خانزه، بقاو متبعين حتى لقاو واحد الكرتونه فيها الجلد ديال هذيك الجثة ديال الوجه. الجثة كما قلت لكم مسلوخ ليها الوجه ومهرس ليها الفك. هذاك الشيء اللي سلخ لاصق فيه واحد شوية ديال السنان. صافي هزو داكشي داوه للمصلحة ديال الشرطة العلمية باش دير التحاليل ديالها باش تشوف اشنو كاين. جاو الشرطة العلمية البيت ديال زويته، بالمناسبة هو راه سميتو زويته. داروا داك ال luminol ولقاو باللي فعلا كاينين اثار ديال الدم غير هما مغسولين. صافي هنا بقاو كيقلبوا، عيطوا على واحد العساس قالوا ليه شنو كتعرف على زويته. قال لهم اودي راه كيجيو عنده البنات، راه كيدوزها غير بالقصاير. هنا عرفوا باللي راه زويته كان مولف بالقصاير وكيكونوا عنده البنات. صافي هما يديروا واحد كما كنقولوا عسه في الجهة ديال ديك العمارة، كيتسناو ربما يبان شي حد كيعرفو. النهار الاول اللي وقفوا فيه حدا ديك العمارة كيشوفوا واحد 3 ديال البنات واقفين تما كيتسناو، هما يوقفوا عليهم شكون نتوما. لا حنا ما بغاوش يقولوا لهم شكون. فاش زيروا معاهم وحده فيهم قالت لهم حنا جايين نشوفوا السي محمد. اييه فين كتعرفي هاد السي محمد؟ شنو بينك وبين هاد السي محمد؟ قالت لهم اودي انا راه ماشي انا اللي كنعرفو، راه عرفتنا عليه غير واحد صاحبتنا. شكون هاد صاحبتكم؟ تيقولوا لها واش سعيدة المزابيه، ما عقلتش بالضبط. صافي هي هذيك. بقاو مزيرين معاهم فين كتعرفوا شنو كديروا معاه. قالت لهم حنا راه كنا كنقصروا معاه، كنشربوا معاه، كتكون معانا سعيدة المزابيه، هي اللي عرفتنا عليه، الا خاصنا شي فلوس كيعطيهم لينا هو، الا ما لقيناش فين نعسو كنجيو عنده هو. صافي هما يقولوا ليها واش كتعرفي شي حد من العائلة ديال سعيدة المزابيه؟ قالت لهم وحده فيهم قالت لهم راه كنعرف اختها. داوها عند اختها، جابوا اختها سولوها قالوا لها اختك من فوقاش ما شفتيهاش. قالت لهم ها اش راه شحال هادي ما شفتهاش وانا كنقلب عليها، وهما يوريوها اليدين ديال اللي تلقاو فاش لقاو الجثة في الخنشه عفوا. هنا عرفاتها حيت اختها موالفه كتصبغ يد ويد ما كتصبغهاش، اليد اللي كتاكل بها ما كتصبغهاش، قال كتخاف اللي تسممها. صافي تما عرفوا شكون هي ديك الجثة اللي تلقات بلا راس. هنا رجعوا لذاك العساس قالوا لي واش كتعرف سعيدة مزابيه؟ قال لهم اييه، راه كان مصاحب معاها زويته، راه كانوا ديما كيتضاربوا، ديما مشكلين. قالوا لي علاش ديما مشكلين؟ قال لك حيت كيجيب البنات. صافي رجعوا للبنات عاوتاني، سولوا وحده فيهم قالوا ليها كيفاش كانت العلاقة بين زويته وسعيدة المزابيه؟ قالت لهم العلاقة كانت مزيانه، غير واحد النهار راه كانت حامله، ولكن حنا ما عرفناش منين كانت حامله. الناس كيقولوا زعما في البوليس فاش سولوا الناس كيقولوا باللي راه كانت ديما مصادعه معاه وولدات، وكانت كتزيرو كتقول له خاصك تصرف على ولدك، حيت هاد الشيء واش كانت مازال حامله ولا ولدات ما عرفتش، هادشي غير اللي كيقولوا الناس. صافي دازت المدة وهما يسولوا هذاك داك العساس، قالوا ليه واش كان شي حد كيجي عنده، واش كان؟ قال لهم اييه راه كان كيجي عنده واحد السيد راه خدام في الجهة ديال الفيلات في شي بلاصة في كازا. قالوا ليه واش كتعرفوا؟ قال لهم لا راه كنعرفوها فين خدام، ها الفيلا فين خدام، اللي ما كيعرفوش شخصيا. صافي مشاو البوليس لديك الجهة كيسولوا حتى تلاقاو واحد الفيلا، لقاو فيها واحد السيد، سولوه قالوا ليه راه واحد السيد ها كيفاش داير ها كيفاش داير. قالوا لهم اييه كنعرفو. قالوا لهم فوقاش ما شفتيش؟ قالوا ليه راه مده ما شفناش، راه قال لهم راه مده ما شفتوش، راه غبر شحال هادي. قالوا ليه واش كتعرفو؟ قالوا ليه لا. قال لهم لا ما كنعرفوش شخصيا، راه واحد السيد حاس براسو باقي صغير، ديما داير تشاوك ديما. صافي هما يمشيو يدقوا على ديك الفيلا فين كان خدام، لقاو واحد السيدة قالت لهم راه السيد شحال هادي ما جاش. قالوا ليها واش عندك نمره د la carte nationale ديالو، واش عندك copie د la carte nationale ديالو؟ قالت لهم اييه. صافي وهما يعرفوا شكون هو هذاك الشخص اللي تلقى مقطع من la carte nationale، حيت la carte nationale فيها التصويره ديال وجهه فيهم شي خالات حيت هما فاش داو داك الجلدة اللي كانت مسلوخه داوها للشرطة العلمية، داروا ليها واحد التقنية قادوها باش بحال جبدوها باش ولات بحال الوجه، يعني قدو بسهولة يعرفوها. وداكشي اللي كان عرفوها غير من تصويره د la carte nationale، عرفوا راه هذاك الشخص هو اللي تلقى مقطع. صافي بقات ليهم ديك الجثة ديك النص ديال من هما يرجعوا لدوك البنات. وحده فيهم سولوها قالوا ليها واش زويته كيفاش كان كيتعامل معاكم؟ قالت لهم راه كان ظريف بزاف، ما كنخليو ما نديرو ليه، ما كيقول والو، كان نقي بزاف وكان قاري. للعلم زويته راه في الستينات، خدا الباك ديالو علوم رياضية على ما اظن، مهم في الشعبة ديال العلوم، كان ذكي بزاف. قالت لي راه فاش كنا كنهضروا كيجبد لينا واحد المواضيع وكيعلمنا، وكان كيجلس معانا واحد ولد عمو. قالوا ليها شكون هاد ولد عمو كتعرفيه؟ قالت لهم راه كان مرة كيجلس معانا، راه هو من البلاد. وللعلم حتى داك السيد الاخر اللي كان مقطع حتى هو من بلادو. صافي قالوا ليها عاودي لينا، بقات تعاود ليهم. هما يمشيو لمراكش حيت زويته كان من مراكش. صافي بقاو كيسولوا العائلة، جابوا العائلة ديال هذاك السيد اللي قالوا ولد عمو، جابوهم. سولوا والديه plutôt، قال ليهم واش تقدوا تشوفوا الرجلين ديال ولدكم هذا؟ الوالدين اعتذروا، ولكن خوه قال لهم ايه انا نقدر. فاش شاف الرجلين ديال خوه عرفوا، قال لهم هادو راه رجلين خويا. قالوا ليه باش عرفتيه خوك؟ قال لهم راه فاش كنمشيو للحمام راه كنشوفو، انا راه عرفتو خويا. ولكن ما اكتفاوش هما بالهضره ديال خوهم، داروا l'ADN وفعلا طلع هذاك هو ولد عمو. الشخص اللي لقاو غير الجزء السفلي ديالو هو ولد عمو. دابا السؤال اللي محيرني هو علاش دار هادشي كامل؟ خلاص هو سرو داه معاه، شنو اللي خلاه يدير هادشي كامل؟ علاش قتل هاد الاشخاص كاملين، صاحبو ولد عمو والسيدة اللي كان معاها في علاقة؟ هادشي كيحير بزاف. تعطوني الراي ديالكم وقولوا لي حتى نتوما اللي عندكم شي فكرة علاش هو دار هادشي. مهم حتى تقولوا لي، ونتمنى ان شاء الله ما نكونش ثقلت عليكم وتكون عجباتكم القصة، وديروا abonner j'aime باش نتعاونوا ونوليو عائلة كبيرة. سمحوا لي راه مازال كنتلف شي شوية حيت يلاه بديت هادشي ديال اليوتيوب. الا كان شي خطا نتمنى تصحوه ليا، عندكم شي اقتراحات قولوهم ليا، الحاجة اللي بانت لكم ماشي هي هذيك راه حنا عائلة قولوها ليا ونقادها. وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف، وشكرا الى ساليتوا الفيديو حتى لهنا. بسلامه.